الله الرحمن الرحيم. اليوم احنا في جديد وجدا جميل. طبعا الخط من جدة إلى جديد أمطار جميلة جدا. أكيد يحتاج تنسيم. طبعا تجارب اليوم حتكون مختلفة لأن الأرض يعني جاها مطر، وبالتالي يعني المفروض أنها تكون أسهل. يعني الآن نشوف. يمكن يحتاج شوية تنسيم ولا شوف. هذا الشريف مجاهد. ما شاء الله. أبو عبد الرحمن. ما شاء الله. أستاذ محمد. حاولت الأخ إبراهيم الثانية. شكله في عنده مشكلة في المحرك. شايف كده في صوت، يمكن وزنية المحرك ولا الله أعلم، ما أدري اللي حاصل. الماجد عفوا. كابتن نادر، كابتن عبد العزيز. مرة أخرى الشريف مجاهد. ما شاء الله. ما شاء الله.
المحاولة الثالثة. كابتن إبراهيم. شكله الشريف مجاهد بيجرب نمر يعني مختلفة، يمكن طلع بالجير العالي. الرئيس أبو سعود. كابتن محمد. ما شاء الله. الله. اخونا ابو امين باللونية الشلبي. بعد غيبة طويلة يشرفنا حبيبنا الكابتن عبد الله، ألف سلامات عليه. انطلق من مسافة قصيرة، لأنه اللي فهمته من الشباب المنطقة شوية فيها طينة فتعيق الانطلاق. طبعا اللي كنت بقوله التحفير اليسار أثناء الرجوع الأخ أبو أحمد ممكن يعني يشكل صعوبة على انطلاق الشباب، لأنه حتصير فيها يعني زي حفر أو تقطيع، وهذا طبعا يعني يضعف من سرعة الانطلاق. طبعا هو أبو أحمد ما كان يقصد، بقدر ما إنه كان يبغى يرجع لورا ويعدل السيارة.
الآن احنا في منطقة طوس الشلبي. أحاول يكون التصوير المرة هذه من الأعلى. نشوف الشلة. الارتطام طبعا هو العائق الأول. ما شاء الله. هذا كان الكابتن إبراهيم. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوس أبو أسامة. مرة أخرى شريف مجاهد. كابتن نادر. الكل خايف من الهبدات. صعبة يا عمر، ما فيها هبدة. الناس طلعت صعبة زيادة. كان الأخ أبو أسامة جنبه صالون شكله أحد الخواجات ضيوفنا في المملكة العربية السعودية.
انت كابتن ابو سامة. ما شاء الله في اخر لحظة صورته. ما شاء الله. وريهم درسهم. لا هنا خلاص. بالا قلب. ما شاء الله. هو هدى شوية عشان الهبدة، ولا لو كان منطلق بنفس السرعة كان ممكن يطلعها. أوريكم زاوية الهبدة. نادي نبغالك ورا شوية يا أخي، أرجع ورا خذ عزم. نفس الشيء بيهدي عشان الهبدة. كابتن إبراهيم. ما شاء الله ما شاء الله.
ابو عبد الرحمن والله غرف غرف. هبده. والله يصدق اولموست. الهبدة جامدة، ولا انه منظرها ما يوحي انها جامدة، بس لما نجرب بالسيارة بانت. المنظر مع السرعة. هنا شوف كده لا، لو يرجع ورا أكثر. إن شاء الله أخ محمد.